لو تروح للساعة 12 بالليل يستقبلك. هذا من 40,000 كم حرف قرئ من القرآن والحرف ب10 يعني هذا هو التفكر والتأمل يعني. هالشيء وايد حببنا بالقرآن. في همة من الداخل إنه عايز يخلص. في مسابقة الآن نعم في بريطانيا نعم. على جميع بريطانيا. أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. المسابقات القرآنية عندنا في الكويت كثيرة جدا ما شاء الله تبارك الرحمن، لدرجة أن الأسر الكويتية تتسابق حتى يشجعوا أبناء هذا البلد على حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. لكن هناك مسابقة نوعية ومتميزة، من تميزها أنها انتقلت من المحلية إلى العالمية. هذه المسابقة صعبة وشديدة لدرجة أن حفاظ القرآن إذا أرادوا أن يشاركوا في هذه المسابقة يكون لهم تجهيز خاص، ويعملوا معسكرات خاصة حتى يأخذوا المراكز المتقدمة فيها. لماذا انتقلت هذه المسابقة من المحلية إلى العالمية؟ ما سر تميز هذه المسابقة وهي مسابقة العم مبارك عبد العزيز الحساوي رحمه الله؟ خلونا نسمع الشيخ جزاع صويلح ماذا يقول عنها. شيخنا الغالي الشيخ جزاع عسى الله يحفظك، مسابقة الحساوي لحفظ القرآن الكريم اللي كلنا نفتخر فيها، كيف بدأت هذه الفكرة؟ بدأت حقيقة بعد وفاة العم مبارك عبد العزيز الله الحساوي. يغفر له. أقام ورثته مبرة مبارك عبد العزيز الحساوي نعم. للعمل الخيري، وكان من أوائل المشاريع هي مسابقة العم مبارك عبد العزيز الحساوي لحفظ القرآن الكريم وتجويده. مسابقة قرآنية متميزة انطلقت عام 2006، وتديرها مبرة المتميزين لخدمة القرآن الكريم والعلوم الشرعية، والمشرف العام على المسابقة الشيخ جزاع الصويلح. هذه المسابقة بدأت فكرتها بالتميز، أن أنا أبي مسابقة تنافس أفضل مسابقات ليس فقط في الكويت بل على مستوى العالم الإسلامي. وهذا اللي أنا بسألك يا شيخنا الآن، ما الذي يميز مسابقة الحساوي؟ حقيقة مسابقة العم مبارك الحساوي رحمه الله تعالى تتميز بأمور كثيرة. نعم. والفضل لله سبحانه وتعالى وحده. نعم. فكان الطموح أن نخلي جميع المحكمين ممن يتخرجون من هذه المسابقة. ما شاء الله. فنأخذ كل من يفوز بالقرآن كاملا سواء من النساء أو الرجال. ليس فقط من الرجال. لا الجنسين. نعم. يؤهلون للمسابقة السنة التي بعدها كمحكمين. نعم. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. أيضا يميز مسابقة العم مبارك عبد العزيز الحساوي رحمه الله تعالى أن كثرة الشرائح. نعم. يعني بعض المسابقات تجد مثلا القرآن كامل 20 جزء. نعم. هنا لا، نبدأ من نص جزء. ليس جزء، نص جزء. نص جزء. وزيد على ذلك يعني حتى السيد عبد العزيز حفظه الله شنو قال؟ قال وهذول تكرمونهم كلهم، اللي فاز واللي ما فاز. الله. فصار هذا أولاد الصغار اللي جو 4 سنوات تتعلق قلوبهم بالمسابقة من أول مشاركة. الله. يعني باختصار أنتم خليتوا كل الشرائح في المجتمع يكون ما عنده عذر انه ما يشارك في مسابقة الحساوي. انا اقول للشباب الان في التسعينات كنت انا اشارك في كل مسابقات تذكر شيخنا، وكنت دائما يعني اخذ المركز الاول، فاقول لهم لو يرجع الزمن وتصير مشاركاتي في هذا الزمن لا يمكن حتى ال 15 ما اطلع. ما شاء الله من اتقان الشباب. يعني قبل يدخل فهد كان عنده في التسعينات انه فهد راح يطلع الاول، الآن المتقنين تبارك الله. الحين الأول أصلا. الله يبارك فيك شيخنا. عندنا بمسابقة الحساوي حرصنا لأن الآن وضع الحفاظ ارتقى. نعم صحيح. ممكن يمرون عليك 5 10 ما يخطون ولا خطأ. الله. طيب شلون نطلع الأول؟ شوف
والثاني والثالث. صعبة والله. إذن ارتقينا. نعم صحيح. فصار التميز بالصوت، التميز بإتقان، التجويد. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. اللجان تجدها في المسابقات بشكل عام. نعم يكون في المشايخ واقفين على خط واحد. بالضبط. في مسابقة الحساوي لا، يكون الشيخ الأول أمام الطالب، نعم الشيخ الثاني على اليمين والشيخ الثالث على اليسار، الله. وكل واحد قدامه الشاشة. نعم أساس لما يجي يحكم في هذه المسابقة يكون هو بما هو مقتنع به. نعم. ما يشوف درجة زميله، مثلا هذا عطى أي. 20 يقول الله. والله أنا لا أروح بعيد، خليني الله. أنا مثلا أي 23. أي لا، كل واحد يحكم بنفسه هو. نعم أيوه. بما يراه. نعم. ورهبة الطالب لما يجلس ويسمع قدامه شيخ واحد نعم. مو مثل ما يكون ثلاثة. صحيح صحيح. إيه. تميزت مسابقة الحساوي بالدقة الزايدة، فيها صحيح. تدقيق زايد. اللي يفوز فيها يكون ندري اللي فاز مسابقة الحساوي الأول عرف أن هذا حافظ حاذق يعني. أنا عندي حفاظ إذا بجيب لهم مسابقة سهلة نعم ما حد راح يرتقي. بالضبط. بس لما تكون المسابقة يعني مستواها أعلى نعم يضطر الطالب يصعد إليك. بصراحة وأنا أقولها لكل المشاهدين، إحنا عاصرناك الله شيخنا، يحفظك. واحنا اخذنا منك يعني نهلنا منك العلم ونهلنا منك النقد في الشده. يعني انا واحد من الناس اللي شد علي الشيخ جزاع واقولها انا للتاريخ امام المشاهدين. هذا من حسن الله. انت علم من اعلام يحفظك. القران في الله الكويت وفي الوطن العربي والاسلامي. أتمنى والله بس وحرصت لا والله وحرص شيخنا كان عنده حرص كنا احنا ما نفهمه في السابق، ان يظهر هذه الزينه الموجوده عندنا. انه كان يقول ابي القراء المتقنين، ابي من يخلفنا في المسابقات الدوليه في التحكيم وفي غيرها، خلونا نفتخر بالقراء الحقيقيين. الان احنا فهمنا بعد ما انت وصلت. في عندكم توسع في المسابقه شيخنا. اي نعم، الان في مسابقه الان من 2010 نعم في بريطانيا. نعم على جميع بريطانيا. مسابقه الحساوي في بريطانيا. اي نعم، من نعم. سنه 2010 الى الان جت كورونا يعني تعرف الظروف. نعم نعم. وما شاء الله المشاركين فيها يعني تقريبا 1200 1250 في السنه. في السنه. نعم. يعني الان تجاوزوا تقريبا 10,000 تبارك الله. اكتشفنا لما اقمنا المسابقه في بريطانيا انه وجدنا حفاظ كثر. نعم. انا في الاول ما كنت متصور والله. نعم. يعني حتى قالوا نحط القران كامل ولا لا. نعم انه في الغرب ممكن يعني نعم. هناك في حفاظ. بعدين قلنا خلينا نخلي القران كامل. نعم. في اول سنه اللي تقدموا للقران كامل 50 واحد. تبارك الله. يعني وهذا من حب البلد للقرآن انه ينتشر مو فقط عندهم. وهذا من توفيق الله. نعم. يعني شوف احيانا بعض الناس اللي فيها خير. نعم. خيرهم ما يكون في حياتهم بعد ما ماتوا. نعم صح. خلنا نسأل شيخ سؤال ونتطرق حق هذه النقطة. كم اجمالي عدد من شارك في هذه المسابقة من 2006 تقريبا؟ نتكلم على اكثر من 40,000. تبارك الله. خذ الواحد انت اليوم اللي اعد للمسابقة الواحد، كم حرف قرأ؟ كم حرف راجع؟ الواحد. صحيح. ولما يسمع يعني هذا من 40,000 كم حرف قرئ من القرآن؟ والحرف ب10 يعني هذا هو التفكر والتأمل يعني. فعلا أنا قاعد فأنا عشان شيء قاعد أقول كان لما أتفكر في هذه النقطة أقول إيش الخير هذا اللهم بارك. الله. شنو البركة، شنو يعني النعمة الكبيرة أن الإنسان يكون انتقل إلى جوار ربه ولا يزال الناس يحفظون القرآن بسببه. أحد الفائزين في هذه المسابقة الشديدة الصعبة وهي مسابقة العم مبارك الحساوي لحفظ القرآن هو الشيخ الحبيب الشيخ سلطان الصرام بوبشاري. سنة 2017 شارك الشيخ سلطان في هذه المسابقة في فئة 30 جزء وحصل على المركز الأول. من حب الشيخ سلطان للقرآن هو الآن مستمر بحفظ القرآن بالقراءات ال10. عسى الله يبارك له. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف.
والله رؤوف بالعباد. شيخ سلطان، احنا كلنا في بلدنا لما نبدا حفظ القران نبدا في المدرسه، الايات المقرره علينا. احيانا الوالد يشجعنا، والدك والدي يشجعنا كم سوره نحفظها ويكرمنا عليها. لكن انت شيخ سلطان ابو مشاري، متى بدات رحلتك القرانيه الحقيقيه اللي انا ابي ابدا احفظ مع شيخ متقن واختم القران؟ البداية كانت مع البيت، الوالد والوالدة الله يحفظهم. فأذكر حتى الوالدة كانت تحط لي، كنا نلعب سوني، فكانت تحط لنا سي دي الشيخ محمد البراك الله يحفظه، جزء عمه وتبارك. هالشيء وايد حببنا بالقرآن، وصوت الشيخ محمد البراك ما شاء الله يعني يدش القلب على طول. ما شاء الله الوالد أبوه يعني كان بيصلي معنا في المسجد، وعندهم حرص للحفظ أو المراجعة، غير بعض الطلبة اللي كانت بتيجي كان ممكن يعني مو نفس الهمة. فكان الوالد الله يحفظه هو اللي وصلنا المسجد وينطرنا هناك، وبعدين يرجعنا البيت. الوالدة كان دورها مساند للوالد، فكانت تسوي لنا مسابقة في حفظ سورة البقرة. الله. على كل صفحة دينار. الله. إيه. خلينا نحسبها والله مبلغ إيه بسيط. إيه كان وقت الدينار يعني يسولف. ف يعني هذا كان وايد يشجعنا أنا وإخواني. وبعدين يعني من دشيت تقريبا أولى ثانوي قررت أن أنا لازم أحفظ القرآن. ما كنت حاط يعني وقت مثلا والله بعد سنة راح أختم، بس كنت حاط أن أنا بحفظ القرآن. وفعلا يعني التحقت بعدة مشايخ، والحمد لله. أذكر يعني في لما وصلت تقريبا بداية 18 ختمت القرآن حفظا ولله الحمد والمنة. أنا عندي سؤالين طبعا مهمين وأهم لحظتين في حياة القارئ يعني المتقن. أول لحظة هي لحظة الختمة. متى ختمت القرآن؟ كم كان عمرك؟ وحدثني عن هاللحظة شيخ أبو مشاري. كنت وقتها مع الشيخ عبد الله الشافعي. فأذكر كان عندي لعب كرة في منطقة الجابرية، والشيخ اللي أنا أسمع عنده الشيخ عبد الله الشافعي هو اللي ختمت عليه الختمة الأولية، يعني كان أيضا في منطقة الجابرية. أنا الخطة كانت إني أسمع جزء تبارك، وباكر اليوم اللي بعده أنادي الوالد ومثلا يعني عمامي ويعني ربعي القراب حيل. فصلينا العشاء وأنا بين المغرب والعشاء سمعت جزء تبارك. خلاص المفروض أنا الحين أمشي، كنت أنا باقي لي جزء. سبحان الله خلاص الحين قاعد تغلي داخلي الحين. فأنا خلاص الحين يعني سبحان الله شيء إن أبي أختم الحين خلاص. فقلت بقعد أراجع الجزء عامة بين الأذان والإقامة. نعم. وفعلا بعد الصلاة أذكر إني يعني قلت حق الشيخ بسمع، وفعلا الشيخ جزاه الله خير يعني الشيخ عبد الله. إيه الشيخ عبد الله قال يلا بسم الله نبدأ. وسبحان الله يعني أذكر للحين حتى كان في رقعة كذي بالقلب من يعني رهبة القرآن سبحان الله. فبديت والحمد لله يعني انتهيت، وكانت يعني أجمل لحظة في العمر طبعا. وإلى اليوم الشيخ يعني الإنسان ممكن تمر عليه أخبار مفرحة، أخبار نعم. سعيدة. نعم. بس مثل الفرح هذا. أنا حضرت لك ختمة، في ختمة أنا حضرت لك إياها. صحيح شيخ. كانت في رواية. ختمة شعبة صحيح. نعم. عند الشيخ نعم. محمد الجيلاني الله يحفظه. نعم. صحيح. نعم. كنت موجود. قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وهذا كل يعني إنسان حفظ القرآن يقول لك إن لحظة الختم هي أجمل لحظة في حياته طبعا. في الحياة. نعم. شعور غريب يعني فرح، يعني كأنك طاير، وعلى لحظات بكاء وتأثر. نعم. يعني سبحان الله المزيج. وهذا تشوفه واليوم احنا نشوف الفيديوهات يعني نعم. اللي تنتشر، فعلا شعور غريب. ف يعني الواحد والله وده ان المسلمين يجربون هذه اللحظة. صحيح. وهذا الفرح الحقيقي. الله سبحانه وتعالى يقول قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. خير مما يجمعون كل شيء يعني. كل شيء يعني شهادات سعادة ومناصب. يعني فرحة القرآن أكبر بكثير. من المشايخ اللي حفظت عليهم الشيخ شعبان في القادسية، والشيخ لطفي، والشيخ أبو عاصم الله يرحمه.
والشيخ عبد الله الشافعي قدر الله انه توفى قبل، يعني كان يوم الخميس اللي طاف وفاته. والشيخ يعني له اثر كبير في تحفيظ الشباب القرآن وحثهم. وانا قعدت عند الشيخ تقريبا 10 سنين يعني. نعم. وكانت ختمتي الاولى عنده. اي احفظ عنده، وكانت ختمتي الاولى عليه الله يرحمه. والشيخ كان ورده 7 أجزاء يوميا، هذا اللي هو يراجعه غير اللي راجعه مع الشباب. زين بابا شيخ مفتوح. أبو مشاري، تسمح لي اشوف مقطع، بما ان احنا يعني حديثنا عن الشيخ عبد الله الشافعي رحمه الله عليه، وهو توفي قريب قبل اسبوع، وهو من علمك، وهو من يعني حرص على تحفيظك القرآن واتقانك للقرآن. ودي اشوف معك هذا المقطع ونرجع مره ثانيه، ابي تعليقك عليه ان شاء الله. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى. الله يرحمه يا رب يغفر له. يعني هنيئا لك قراءتك على الشيخ، وهنيئا لهذا الخشوع اللي احنا قاعد نشوفه. الله يغفر له يا رب يرحمه. والله ما قصر ويانا الشيخ. يعني انا مثل ما قلت لك شيخ، ما اذكر يوم، يعني انا اخوي ناصر كان ينام عنده بالمسجد. الله يغفر له يا رب ويرحمه ويوسع له في قبره. آمين. انا اعرف واحد من الشباب كان يختم عليه كل 3 أيام. الله كان عنده مسابقه وتلاقيه ولا يمل ولا يمل، هو نشيط وما شاء الله. ويطلع مرات يقول يلا خل نروح نطلع مثلا نتمشى برا بالمسجد عشان ينشط نفسه اكثر. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. مشاركتك في المسابقات، أنت شاركت مسابقات محلية ومسابقات دولية كثيرة، وإحنا قلت لك إحنا نفتخر فيك كلنا اليوم، أنت مثال يعني نفتخر فيه يا أبو مشاري. أبو مشاري، مسابقة الكويت، مسابقة الأمير، يعني قريبا قبل 2 أو 3 سمعنا أن الشيخ حصل على المركز الأول في 30 جزء. صحيح. حدثنا عنها وحدثنا عن اتصال الوزير وفرحتك، فرحة الوالد والوالدة، كلمنا عنها. بالنسبة لي مسابقة الأمير كانت أظن في سنة 2018. نعم. الحمد لله، يعني هذا فضل من الله سبحانه وتعالى، وليس باجتهاد الإنسان ولا يعني ذكاء أو شطارته. أكرمني الله سبحانه وتعالى بالمركز الأول. نعم. فالحمد لله يعني أذكر دشيت وسمعت، والحمد لله ما كان عندي ولا خطأ، الحمد لله فضل من الله. 5 أسئلة. نعم. وكان سبحان الله نفس السنة مسابقة الحساوي. نعم. هم الحمد لله الله أكرمني بالمركز الأول. تبارك الله. بس كانت الحساوي قبل مسابقة الأمير، فالحمد لله يعني كان وايد شجعني شيء هذا. هني كان 30 وهني 30. نعم. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. أذكر لما فزت في مسابقة البحرين، مسابقة جنيد، حصلت على المركز الثاني. فالحفل كان بعد صلاة العشاء، فأذكر يعني كنت توني طالع من المسجد مع الشباب ولا ين اتصال منك. الله. فتبارك جزاك الله خير، وكعادتك شيخ مبادر، والله يكتب أجرك واهتمامك بالحفاظ وبكلام الله سبحانه وتعالى. شرفتنا شيخ. أنت وقلت لك يا شيخ، أنت إحنا من واجبنا أن احنا نفتخر فيكم. اسمع مني، أفضل صديق لك هو القرآن الكريم. هذا الصديق لا يتخلى عنك أبداً، ويدافع عنك يوم القيامة، ويكسبك رضا رب العالمين. اسمع ماذا يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم، يقول:
يجيء القرآن يوم القيامة فيقول يا رب حله، فيلبس تاج الكرامة، ثم يقول يا رب زده، فيلبس حلة الكرامة، ثم يقول يا رب ارضى عنه، فيرضى عنه. الله أكبر، ما أعظم هذا الكرم وهذا التكريم من رب العالمين يوم القيامة من أجل مصاحبتك هذا القرآن في الدنيا. لا تتخلى عنه أبداً، وعليك بوسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه، عطرا تفوح شذابه الأفواه. حينا فتأخذنا الحياة، حينا فتأخذنا الحياة، والعين تبكي علها تلقاه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. أحيا قلوبا في ربى آياته ويضيء ثغر الكون من مشكاته.